والله عندي جدي كان كبير بالعمر، والكبار بالعمر يوم يكبرون بالعمر يصيرون حيل جايفين ومهيفين، يعني يدورون سوالف وسخة، تحسون مثل العجل، اي مرة تجي يقب عليها، وسخ قليل ادب، ما يستحون الجديين ترى، حيل لما يكبرون بالعمر يصيرون وسخين واشيائهم كثير تصير كبيرة. ايه، فيكونون كثير قليلين ادب وكثير يهوشون، وتحسينهم ابدا مو راحة، فالدكتور ينطيه، يعني هو تضخمت عنده اشياء فبيعطونه ادوية جدي، وهاي الادوية انا بعد كنت اخذها، بس مو الي، يعني كنت احطها لحدا. جدي كل الجدين هيك قبيحين سبحان الله، ما ادري شلون يصيرون، شايفين انتم هيك الكبار؟ ايوه، وكنا بعزب البكمال واحنا ساكنين بالشام، ابويا مو طلقنا، ابوي طلقنا وما عاد يحكي ويانا، بس مات ابن عمي وصغير خطيه شبيب، ورحنا وين على الشام بالعزاء، فتنا عليهم كل الجاهلية كلهم يندبن هاي ويخمشن حالي، يحطون تراب على حالهم، ويد كل اللابسات اسود، تقول عمى شنو هذا تزير سالم ميت هنا، منظر الله لا يرويك. رحت قعدت يم مرت عمي وبناتها ومرت ابنها حسين، كلياتهم مخمشات والشاحفه شعرها ويلطمن ويندمن، وبي وحده نعايه بالنص وتنعي، وهن يلطمن ويندبن ويشيلون تراب على حالهم، يا ويلي دي يعني نحن ايش البك مال الجاهلية. بعدين لما انا جيت عليهم شفتن وانا عايشه بالشام، what the fuck شنو هذول عبادين الشيطان، خفت منهم، مسكت الزلامه اللي وياي وقضبت شاي حبه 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 حبه، 6 حبات حطيت لهن، وخطت شاي بالسكر وانطيتهن، ورا نص ساعة مثل رايوسكي هذا يدحقن على السكر، يجيب الخواشيك وياكل السكر وينطن البعض، جابوا اكل الميت، قام من اول الناس يفتح الشيء وياكل ياكل ويلدن بالسكر وينطن البعض، ويجي داخل قالوا صافي على حالهم، ايش بيهم هذول؟ ايش بيهم قوم الحمد ايش فيهم؟ بعدين اهلي كشفوني، والله اخذتني امي على الدار جلدتني جلد بنت الكلب، الله انا ابوش العرب يذبحوني، قلت لهم انا اتصرف انطوني مجال، قعدت يومين كل ما واحد يسالني ايش بيهن؟ قلت لهم هاي الصدمة تنتقل عبر المؤثرات الصوتية والرادارات، سويت فيها مثل بشار الاسد انه ذبذبة. اي بعدين اجت واحدة قال ايش بيه؟ وما بيهن شي مذبذبات مذبذبات. نامن بعدين يعني ورا ساعة هيك نامن، تخيلوا حطينا العزاء ودفنا الميت والبيت ظل 3 وهن نايمات، يقومن من النوم ياكلن سكر ويرجعن ينامن، ياكلن وينامن ولا عرفن شيء، وكانن حيل مرتاحات، ولا الله يعين فعل الخير. فأي حدا تشوفونه يجد بالحياة والله هاي حل كل المشاكل. yes والله حتى أبو جميل ما كان يخليني أطلع برا، مدرالين، هذا جميل وهو صغير كنت احط له مدرالين كل كيلو نقطة، مدرالين كان ينيمك تكون هادي ما تحكي، يعني بس نايم طفل حلو. فيعني ابوه وين كنت حاطط علبة المدرالين خذ اشرب، والله ظل يومين نايم واني بكت فلوس ورحت جيت وطلعت، وهو لا ما بعرف ايش فيني، اقول خاك نايم تعبان مسحور بس نام.